إذ لم يكن لحيفا شارع على الساحل. لذلك المجاهدون اغتنموا فرصة مجيء قافلة من الغرب متجهة إلى الشمال عن هذا الطريق. هذا الشارع موازي له سكة حديد الحجاز. بعد سكة الحديد في عندك جبل المنطار. جاء القاوقجي ونظم الجنود المجاهدين على شكل مثلث متساوي الساقين، القاعدة بجانب السكة، ثم على رأس الجبل رأس المثلث. أردنا أن نصيد عصفورين بحجر واحد، وأن نضرب قافلة إنجليزية تحمي حافلات تقل مهاجرين يهودا. في التلة المقابلة القيادة الفلسطينية بقيادة عبد الرحيم الحج محمد القائد العام للثورة الفلسطيني كانوا على هذه السفوح، إنما لم يشتركوا اشتراكا فعليا بتلك المعركة. ثم انسحب فوز القاوقجي بعد أشهر وتسلم القيادي عبد الرحيم حج محمد. صارت الثورة تقريبا فلسطينية 100%، وأسقط المجاهدون طائرة، وبعض المصادر تقول أنهم أسقطوا طائرتين، وسقط من المجاهدين العرب عدة أشخاص كان نصيب عنبتة منهم 3، دفنوهم بعد جنازة مهيبة، وكان منهم شخص نتذكر اسمه أبو معروف محي الدين الدرزي. هنا هالمنطقة هذه، شايف كيف؟ جنازة كانت كبيرة لائقة، وهو تقدم وألقى القصيدة على قبر أبو معروف محي الدين الدرزي. هذا كان أحد أصحابه المقربين. هنا ولدت أجمل قصيدة في الشهادة، ولا أعرف كم من القصائد البدائية مزقها حتى وصل إلى هذا النضوج. سأحمل روحي على راحتي وألقي بها في مهاوي الردى، فإما حياة تسر الصديق وإما ممات يغيظ العدا. وما العيش لا عشت إن لم أكن مخوف الجناب حرام الحمى. لعمرك إني أرى مصرعي ولكن أغذ إليه الخطى. أرى مصرعي دون حق السليب ودون بلاده هو المبتغى. لعمرك هذا ممات الرجال ومن رام موتا شريفا فذا. وهذه القصيدة فيها تخطيط لحياته ومستقبله. يقول سأحمل روحي على راحتي وألقي بها في مهاوي الردى. سأحمل الشيء للوقت القريب، مش سوف حتى، سأحمل عن قريب. هو شاعر يقف بين الالتزام والرفض، بين التزام بالمفاهيم النيوكلاسيكية من ناحية، ومن ناحية أخرى هو كان يرفض هذه المفاهيم الكلاسيكية أو المدرسة الاتباعية، وكان ينتقل إلى مدرسة جديدة هي المدرسة الرومانسية. ضجت بريطانيا من نشاطه الثوري، فأعلنت أن ألقوا القبض على عبد الرحيم محمود حيا أو ميتا. وجاءت برقية إلى نابلس، إلى شرطة نابلس بهذا الخصوص، وتلقاها صديق له كان يعمل مأمورا للاسلكي اسمه عبد الهادي كامل من صبسطي. وعبد الهادي كامل صديق لعبد الرحيم وشاعر. فرأسا عبد الهادي كامل اتصل في أهل عبد الرحيم محمود وأخبرهم بأنه مطلوب حيا أو ميتا. فما كان من أهل عبد الرحيم محمود إلا أن يدبروا طريقة لتهريبه من فلسطين. فاتفقوا مع سائق قطار أن يلبس عبد الرحيم محمود ملابس عامل قطار، وسافر بالقطار إلى حيفا. وهناك كان متفقا أن يلتقي به المطران نجيب قبعين ليقوم بتهريبه من حيفا إلى سوريا.
بعد أن فشلت ثورتنا في عام 39 اضطررت مع الكثير من الثوار أن نلجأ إلى العراق. وفي العراق حدثت ثورة هنالك، ثورة رشيد عالي، والتحق بها عبد الرحيم. حيثما توجد معركة نضالية وطنية تجد عبد الرحيم محمود. وبدأ يتعرف على الحركة الشعرية التي كانت تظهر في العراق، وتعرف على بعض المذاهب الأدبية وعلى الشعر الذي كان في العراق. بعد أن أعلنت بريطانيا عفوها عن كل المتمردين هناك وعن كل الثوار الذين هربوا، عاد عبد الرحيم. في طريقه وهو في الصحراء نظم قصيدة جميلة تعتبر قمة في الشعر الرومانسي. وقف أمام حجر وبدأ يخاطب هذا الحجر، يقول له: فيما انفرادك لا أنيس تراه في القفر المخيف، أرضيت بالصحراء عن ظل المنمقة الغريف، وطلبت وحدة راهب فيها وعزلة فيلسوف. وحينما دخل فلسطين اعتقلته القوات البريطانية وأجبرته بالتوقيع على كتاب أن لا يعود إلى العمل الوطني، فوقع كتابا، إلا أنه بعد شهرين أو ثلاثة من توقيع الكتاب عاد للنضال الوطني. في منتصف الأربعينات تقريبا في عام 1946 و47 مكث في الناصرة، وكان له علاقات مع عصبة التحرر الوطني الحزب الشيوعي الفلسطيني، وبدأ يتشرب بالأفكار الاشتراكية من خلال وجوده في مدينة الناصر. في شعره مال إلى الفقراء، فحسب الناس أنه يساري مع الموج القادم من روسيا، لكن هذا غير صحيح، غير دقيق. كان أبوه يقتني من الكتب عن الدين الإسلامي، المصاحف، كتب الفقه، كتب السن. له قصائد مهمة عن العمال، وهذه القصائد ينادي العامل فيها أن يثور وأن يأخذ حقه بالقوة. فأنا أستطيع هنا أن أدفع عنه كلمة كان شيوعي. أفكاره يسارية، لأن الدين الإسلامي فيه عدالة، فيه عدالة اجتماعية. لا يمكن أن نقول أنه هو منتمن سياسيا للحزب الشيوعي، وهذا لم يكن موجودا لا عند الكرمي ولا عند طوقان. انظري لي واجعل العطف يسل من نظراتك، واغمزيني فلقد طال انتظاري غمزاتك، وابسمي لي يا حياتي فالمنى من بسماتك. افرضيني آدما أخطأت لكني أتوب، قد تعذبت فأيان لفردوس أؤوب، أو ترضين لقلبي يتقلى ويلوب. اللغة التي يستعملها عبد الرحيم محمود في قصائد الحب هي لغة ليست كلاسيكية. لقد أحب فتاة من مدينة نابلس اسمها سلمى، وهام بها ونظم بها القصائد، ولكنه تركها وتمرد عليها حينما شعر بأنها انقلبت عليه، وذهبت لتحب شابا آخر غنيا يملك سيارة. وهذه القصيدة التي عبر في تمرده عليها إنما هو كان تمردا على المرأة بكاملها. المحرقات بنارهن قلوبنا، والآخذات من اللحاظ قواضبا. أقبلنا أسرابا، نساء، أقبلنا أسرابا كأسراب المها، متقسمات للقتال كتائبا. لا أجد حرجا أن أقول إن الشاعر مثل الطائر على الغصن، يحب أن يتنقل من هذا الغصن إلى هذا، يشرب من هذا الجدول من هذا الجدول. شايف كيف؟ هذا ينطبق على جميع الشعراء وأنا جربته.